ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ الفيديو ده انا هشرح فيه ازاي تقدر تذاكر ديفوبس. ايه اسهل طريقة تقدر ترتب بيها الحاجات اللي انت هتذاكرها وتبقى عارف انت خلصت ايه ومخلصتش ايه في الديفوبس. اول حاجة انت محتاج حاجة تقدر تمانج بيها كل الكلام ده، الستاديز اللي انت هتذاكرها، ايه اللي جاي نيكست، اللي انت خلصته. واحسن حاجتين للموضوع ده هو نوشن وتريلو. انا هجو ثرو كل واحد منهم كده وهوريكم ازاي تقدر تعمل سيمبل بورد كده تحط عليها حاجتك عشان تقدر تذاكر ديف اوبس بسهولة. مبدئيا كده تعالوا نفتح ده نوشن. اوكي، اللي ما يعرفش نوشن يا جماعة هسيب لكم لينك للويب سايت بتاعه في الديسكريبشن. هي بلاتفورم تقدر تحط عليها حاجتك. انا مش هخش في تفاصيل فيها كتير، انا بس هوريكم بالنسبة ازاي تقدر تذاكر يعني عليها يعني. هفترض ان انت هتيجي هنا مثلا في تعمل نيو بيج مثلا، وخلينا نعمل ان دي عايزين دي بورد مثلا. خلينا نكريت واحدة من هنا، تمبلت ايش تمبلت. خلينا نكريت واحدة هنا ونعمل بورد. اوكي، ابسط حاجة خلينا نقول هنا نوت ستارتد، هو عاملهم لك نوت ستارتد وان بروجرس والكومبليتد. باجي هنا احط مثلا كريت بورد بكل كورس مثلا انا هذاكره. هنقول مثلا هبدأ باش او باور شيل. على فكرة يا جماعة انا شرحت في الفيديو اللي فات، انا شرحت ايه هي التولز اللي انت مستخدمها تقدر تستخدمها عشان تشتغل في الديفوبس، وانا كاتبهم بالترتيب من اول حاجة المفروض تذاكرها لحد اخر حاجة. اللي ما شافش الفيديو انا هسيب اللينك بتاع الفيديو في الديسكريبشن. فهنا مثلا باش. اوكي، دوكر، انسبل، جينكنز، او جيت هاب اكشنز، او جيت لاب سي اي سي دي، اي حاجة منهم يعني هتذاكرها. تمام، انا هكتب بس جينكنز. تيرفورم و AWS. اوكي، فانت تحط كل الكورس اللي انت محتاج تذاكرها هنا، ولما تكون بدأت تذاكر حاجة تقدر تدرج ده تحطه في الان بروجرس، واول ما تخلص تحطه في الكومبليتد. ومش بس كده، انت تقدر تفتح كل بيج من دول وتقدر تكتب هنا مثلا تعالوا نقول ان ده هيبقى كورس كونتنت مثلا، ونعمل ده تو دو ليست كده مثلا، ونقول انه اول حاجة هو تذاكر مثلا. لو انت بتتفرج على كورس معين هو فيه الكونتنت بتاعه مكتوب كده مثلا، ممكن نقول how to use docker container وهكذا. وكل ما تخلص حاجة تعمل تشيك عليها، ففي الاخر تبقى عارف انت وصلت لفين في الستاديز. ده بالنسبة للنوشن. زيه بالظبط في تريلو، بس هو نوشن يعني افضل شوية، في شوية حاجات كتير، بس تريلو سهل وبسيط وفي الوان كده للناس اللي بتحب الحاجات دي. تعالوا نقول هنا ستادي. لما بتعمل انا كده هكريت بورد جديدة. تمام، افترض ان انا كده عملت بورد، هكتب بقى انا هنا مثلا نوت ستادي بلان مثلا، وهنا in progress، وهنا دار. وكل واحد من دول احط مثلا فيه زي ما عملت في التاني بالظبط، وهكذا. واقدر ادراج برضو
اكتب جوه كل واحد. هو هنا بس في شوية حاجات سهلة شوية، يعني هنا مثلا جواه ممكن اعمل تشيك ليست وابدأ اقعد اكتب كونتنت مثلا. هو اوريدي هيعمل لي، وهيعمل لي هنا بار بروجرس بار، اقدر اشوف منها انا خلصت كام في المية. تعال نقول مثلا instructions what is bash how to use test. وكل ما هخلص جزء هتلاقوا البروجرس بار ده بيتحرك، وابقى عارف انا خلصت ايه في الكورس ده. واقدر اتاتش طبعا حاجات كتيرة، ده مش موضوعنا النهاردة، انا بس بقول لكم فكرة يعني ازاي تذاكر، اسهل طريقة تذاكر فيها بيها ديفوبس. الحاجة التانية، انت هتعمل accounts على ويب سايتس كتيرة، فهتستخدم ايميل وباسوردز كتيرة، فيفضل انك تستخدم باسورد مانجر. لو هتستخدم حاجة فري، في ابلكيشن اسمه نورد باس، افتح لكم الويب سايت بتاعه هنا، نورد باس هو ده. ده شغال ويندوز ولينكس وماك. ولو هتعمل سبسكريبشن في حاجة، احسن واحد هو طبعا وان باس هو ده. لو هتعمل سبسكريبشن فيه، الاتنين فيهم بلجن بينزل على فايرفوكس وعلى كروم. ده بيخليك تقدر تسيف كل الباسوردز بتاعتك وحاجتك كلها، تقدر تشوفها من هنا او من الابليكيشن نفسه زي كده. تمام. ومجرد ما تفتح اي ويب سايت، هنعمل مثلا ساين ان، هو هنا جايب لك علامة نورد باس. لو عملت كده هو بيكتب لك اليوزر نيم والباسورد، تعمل ساين ان على طول. ده كان فيديو النهاردة. ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وشير لو عجبكم الفيديو طبعا. ولو عندكم اي سؤال او عايزيني اشرح حاجة معينة في الديفوبس، سيبوا كومنت على الفيديو. ميرسي جدا، السلام.